السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو شرح لتصليح زاوية الكامبر للإطارات الأمامية في السيارة. ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل. هذا شكل السيارة من الأمام. العجلات في السيارة تخضع لأنواع من الزوايا مختلفة. هذا هو توضيح لزاوية الكامبر اللي راح نصلحها في السيارة. هذه الصورة لزاوية الكامبر بمستوى 0 درجة. أما هذه الصورة فيطلق عليها زاوية كامبر سالبة، لأن العجلات الأمامية تكون متقاربة من الأعلى متباعدة من الأسفل. أما هذه الصورة فبالعكس، هي زاوية كامبر موجبة، وهي تكون متقاربة من الأسفل متباعدة من الأعلى. بالرجوع إلى دليل الصيانة الخاص بالسيارة، بنلاحظ أن زاوية الكامبر المحددة من قبل المصنع هي -0 درجة 35 دقيقة، إضافة إلى أن عندنا مجال للخطأ عبارة عن 45 دقيقة بالموجب أو السالب. راح نحول طريقة حساب الزاوية من الدرجة والدقيقة إلى الدرجة بالفاصلة العشرية حتى نقدر نقيس بالجهاز اللي عندنا بشكل صحيح. حساب الزاوية المعروض في دليل الصيانة يقرأ بشكل -0 درجة 35 دقيقة، وال35 دقيقة هذا رقم من 60 دقيقة في الأصل، لأن الدرجة الواحدة تتكون من 60 دقيقة. فحتى نحول ال35 إلى رقم بعد فاصلة عشرية راح نقسم 35 على 60، والنتيجة راح تكون 0.58 درجة. وكذلك هامش الخطأ 45 نقسمهم على 60، فراح تكون النتيجة 0.75. وبهذه الطريقة راح نوصل إلى الرقم الجديد المطابق لدليل الصيانة، بيكون -0.58 درجة زائد أو ناقص 0.75 درجة. راح نبدأ بحل مشكلة في الإطار الأمامي من جهة السائق، والمشكلة هي أن الإطار يتآكل من الداخل بشكل كبير جدا، بحيث أن من خلال سنة التآكل يوصل إلى طبقة الشبكة المعدنية اللي داخل الإطار، وهذا يعني أن زاوية الإطار مائل بدرجة كبيرة إلى الداخل من الأعلى. فراح يكون هدفنا أن قدر الإمكان نرجع الزاوية إلى مستوى أقل ميلان وأقرب ما يكون إلى درجة -0.58 درجة لزاوية الكامبر. حتى نقدر أن نقيس زاوية الكامبر نستخدم الميزان المائي بحجم مناسب للإطار المعدني للسيارة، ونستخدم معه هذا الجهاز بالعربي يسمى مميال وبالإنجليزي inclinometer. هذا الجهاز يقيس الزوايا بشكل دقيق جدا، يصل إلى 0.5 درجات. نخلي الميزان المائي في مكان متساوي بحيث انه يعطينا دقة اكبر للقياس، ونقيس الزاوية عدة مرات ونسجل كل رقم، ثم في النهاية ناخذ الرقم الاوسط حتى يعطينا الرقم الاقرب الى الصحة. لازم نوقف السيارة في منطقة مستوية قدر الإمكان حتى نحصل على أكبر دقة ممكنة للقياس. هذا الإطار جهة السائق. بعد جمع القياس طلع لنا متوسط زاوية الكامبر -0.70 درجة. بنلاحظ أن هذا الرقم أكبر من الرقم المطلوب بحوالي 0.10 درجات، وهذا كان يتسبب في تآكل الإطار من الداخل من جهة واحدة، ويؤدي إلى تقصير عمر الإطار بشكل سريع. نقيس الإطار من جهة الراكب بنفس الخطوات ونجمع النتيجة.
في هذه الجهة الزاوية تطلع سالب 0.20 درجة، يعني أن زاوية الميلان أقل من المطلوب بحوالي 0.15 درجة. بعد ما عرفنا أن الزوايا مختلفة عن المطلوب، ولما دورنا على السبب وجدت أن في السيارة أحتاج إلى تصليح شغلتين حتى أقدر أرجع الكامبر إلى الرقم المطلوب. غيرت جلد المقصات، وطريقة التغيير موجودة كشرح للفيديو، راح تحصلونها في الأعلى في الدائرة إذا ضغطتوا على علامة الفيديوهات المقترحة. تغيير جلد المقصات أدى إلى تصليح جزء من خطأ الكامبر، لكن أيضا كان في قطعة ثانية تحتاج إلى تغيير، وهي ركبة السيارة أو بول جوينت. كذلك بتشوفون فيديو لشرح طريقة الركبة موجود في الأعلى في الفيديوهات المقترحة. بعد تغيير هذه القطع كان في مشكلة أخرى موجودة في الإطار اللي جهة الراكب، إن كان في مشكلة في زاوية الكامبر، فالميكانيكي قام بتصليح هذا الخطأ من خلال تغيير واحدة من البراغي بقياس أصغر حتى يقدر إنه يحرك الإطار إلى الداخل أو الخارج ويعدل الكامبر بهذه الطريقة. حتى أصلح هذه المشكلة جبت برغي بنفس القياس السابق برقم 22 مثل ما هو موجود من المصنع، وفكيت البرغي الأصغر اللي هو بقياس 19 ملم، وأعدت تركيب البرغي ل 22 ملم. السبب اللي خلاني أعتمد على نفسي في تصليح ميزان السيارة هو أني على مدى السنتين الماضيتين أخذت السيارة لميزان الكمبيوتر أكثر من مرة، لكن ما طلعت بنتيجة مرضية، خصوصا أنهم كانوا يعالجون المشاكل اللي موجودة في السيارة بأخطاء أكبر منها، وفي نفس الوقت ما كنت أوصل إلى النتيجة المطلوبة. فهذا الأمر حفزني أني أجرب أني أفهم نظام التعليق في السيارة وأحاول أعدل فيها بحسب مواصفات المصنع. إذا عندكم خبرة في تعديل ميزانية السيارة بهذه الطريقة اليدوية، فأرجو أنكم تشاركوني خبرتكم في التعليقات في الأسفل. بعد ما أرخينا البرغي بنشوف أن البرغي يتحرك في مكانه لأنه مش جالس في القاعدة اللي يركب عليها بشكل محكم. هذه هي الصورة بعد ما فكينا البرغي. بنلاحظ أن الفتحة الخاصة بممتص الصدمات مع الفتحة الخاصة بالفلنجة مش متساويين، وإنما داخلين على بعض، وهذه الشفة الزائدة هي اللي نتجت بعد تعديل الزاوية بهذه الطريقة. فراح نرجعها إلى مكانها بأن نركب البرغي الأكبر المناسب لهذه الفتحة. هذا هو البرغي اللي جبته من القطع الغيار المستعملة. راح ننظفها بشكل جيد حتى أقدر أني أركبها بسهولة. نستعمل فرشاة سلك لإزالة الغبار والأتربة والأوساخ اللي موجودة على البرغي. إذا كانت زاوية الكامبر مش صحيحة في السيارة راح يؤدي هذا إلى تآكل في الإطارات إما من الداخل أو الخارج، كذلك تآكل في الجلد الخاصة بأجزاء نظام التعليق، وأيضا راح نلاحظ انحراف للسيارة إلى جهة واحدة إلى اليمين أو اليسار عند القيادة. نصب عليه بنزين أو WD-40 حتى نعطيه التنظيف الأخير. بعد التنظيف صارت الصامولة تركب على البرغي بسهولة. حتى نقدر نرجع الفلنجة مع ممتص الصدمات بشكل صحيح نحتاج أن نفك البرغي اللي في الأعلى ونرخيه. ندخل البرغي الجديد في مكانه
وندفع ممتص الصدمات إلى الداخل وإلى الخارج حتى يتحرك ويعطي مكان للبرغي حتى يتثبت في مكانه بشكل صحيح. نكمل فك البرغي اللي في الأعلى حتى نعطي كمية صغيرة من الشحم في الصامولة الخاصة فيه، بحيث انه يساعدنا فيما بعد في ان نقدر نفكه بسهولة. نعطي كمية صغيرة من الشحم على البرغيين. نرجع الصواميل إلى البراغي ونشدها بعزم قوي. نرجع نقيس زاوية الكامبر بنفس الطريقة السابقة بعد الإصلاحات اللي سويناها، وهي تغيير جلد المقصات وتغيير الركبة، وأيضا إرجاع واحدة من البراغي إلى نفس المقاس المحددة من المصنع. الإطار من جهة السائق كان في السابق بزاوية -0.70 درجة، بعد التعديل عليها أصبح -0.45 درجة. أما الإطار الأمامي من جهة الراكب كان في السابق -0.20 درجة، وبعد التعديل أصبح -0.45 درجة، طبعا مع احتساب نسبة صغيرة من الميلان بسبب السطح اللي واقفة عليها السيارة، وهذه الزوايا قريبة جدا من الزاوية المحددة من قبل المصنع، وهي -0 درجة 35 دقيقة. في نهاية الفيديو ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل.